شوف معايا الخيل تبارك الله. شوف اخوان واش مبروكه، الله يبارك فيك خويا. الله غادي داخل راه. المغرب احسن بلد في العالم، ما كاينش اللي يقول لك اللي هو في المستوى واللي كيديروا واحد الدوريات اللي هما دوريات يعني مكتفه. السلام الله عليكم الاخوان، كيف ما كتشوفوا معايا الاجواء رائعة، شي حاجة ما كايناش في اوروبا كاينه في المغرب. هذا هو سيدي رحال الشاطئ، وتحياتي الناس المسؤولين ديول سيدي رحال اللي واحد الجمالية اللهم بارك، الخضوره، النخل، ال gazon، الكراسة، الضوء، اللهم بارك، يعني شي حاجة روعه الاخوان في سيدي رحال الشاطئ. كنشكر المسؤولين ديال سيدي رحال الشاطئ على هذا المنظر الجميل وهذا المنظر الرائع، والله ينصر سيدنا جلالة الملك محمد السادس والأسرة العلوية. الحمد لله والشكر لله، المغرب أحسن بلد في العالم. شوف معايا تبارك الله التصميم ديال هاد الجردة هادي، شوف اللهم بارك. شوف هاد الجردة تقريبا ما كايناش في العالم، كاينه في سيدي رحال فقط، بهذا التصميم وبهذه الطريقة وبهذه الجمالية، اللهم بارك. وكيف ما كتشوفوا معايا الاخوان، اليوم راه باقي رمضان باقي ما كاينش، والاجواء بحال ديال رمضان، وجينا اليوم نسقيو عويناتنا في هذا المنظر الجميل وهذا المنظر الرائع. وبغيت نتقاسم معكم هذا الفيديو، وبغيت نقدم واحد الشكر الكبير للمسؤولين ديال سيدي رحال الشاطئ ورجال الدرك الملكي ديال سيدي رحال الشاطئ. تحياتي لكم جميعا، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في العمل ديالكم، وكنتمنى لكم المزيد من العطاء. واخا هاد الجمالية واخا هاد الاصلاحات كنتمناو المزيد ان شاء الله. وتحياتي لاي واحد جندي مجند وراء جلاله الملك، وديما شعارنا هو الله الوطن الملك. كيف ما كتشوفوا معايا الاخوان، سيدي رحال الشاطئ، اجواء رائعة والجميلة اللهم بارك، شي حاجة روعه. شوف معايا الخيل تبارك الله. شوف اخوان واش مبروكه، الله يبارك فيك خويا، الله يحفظك. كيف ما كتشوفوا معايا الاخوان اللهم بارك، الروعة الاخوان. وهذا هو سيدي رحال الشاطئ، وتحياتي لجميع المسؤولين لجنود مجندين وراء جلاله الملك. احسن جرده تقريبا في سيدي رحال ولا في هذه الاقاليم كاملة هي ديال الاخوان. كيف ما كتشوفوا معايا الروعة اللهم بارك، كطلع على البحر ديري كتشوف شي حاجة الروعة الاخوان. المريسه ديال سيدي رحال الاخوان، بالنسبة للناس اللي كيبغوا الحوت في سيدنا رمضان، المرسى هذه هي المرسى ديال سيدي رحال الشاطئ، المكازه ديال الحوت. الحمد لله كلشي موفر هنا في مدينة سيدي رحال، كلشي موفر، المطاعم شي حاجة الروعة الاخوان. شوف احسن جرده هي هذه اللي كاينه هنا، شوف اللهم بارك الاخوان، شي حاجة الروعة. وتحياتي للمسؤولين ديال سيدي رحال الشاطئ، شي حاجة الاخوان الروعة اللهم بارك الاخوان، اللهم بارك، اللهم بارك الاخوان. بلادنا زينة الحمد لله. شوف هاد المناظر في غتشوفهم، شوف تبارك الله الخضوره، الانسان كيجي هنا كيسقي العوينات ديولو، شوف اللهم بارك. شوف وتحياتي للرجال الدرك الملكي، كيف ما كتشوفوا معايا حنا راه امام la brigade ديال الرجال الدرك الملكي، اللي بغى يجي يتنزه هو وليداتو هنا، يعني البلاصة راه معروفة الاخوان وبسهوله تجي لها الاخوان. راه كيف ما كتشوفوا معايا حنا راه حدا الدرك الملكي وقراب ليهم 100%. تحياتي للرجال الدرك الملكي ديال مدينة سيدي رحال. تحياتي الرجال الدرك الملكي دول مدينة سيدي رحال اللي كيقوموا بواحد العمل اللي هو في المستوى، واللي كيديروا واحد الدوريات اللي هما دوريات يعني مكتفه. تحياتي لهاد الناس هادو اللي جنود مجندين وراء جلاله الملك. وبغيت نقول لسعادة لاجودان اللي جا عندنا هنا، العفو، مرحبا والف مرحبا، حنا معاك كولاد الشعب. يعني انا كولد الشعب كنبغي الاصلاحات وكنبغي الخدمة، وجندي مجند وراء جلاله الملك، والله ينصر سيدنا جلاله الملك محمد السادس. حنا بالفضل ديال جدنا محمد الخامس والمرحوم الحسن الثاني الاب الروحي ديالنا، والاب الروحي ديالنا جلاله الملك، كنعيشوا في احسن بلد في العالم. المغرب احسن بلد في العالم، ما كاينش اللي يقول لك هادي ولا هادي، المغرب احسن بلد في العالم. طبيعة، الخضوره، البحر، اي حاجة. كيف ما كتشوف معايا، واش هاد الديكور تلقاه في شي بلاد اخرى؟ شوف شو الروعة، شو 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 البحر كيدير، اللهم بارك. شو وتحياتي لجميع المتتبعين، واللي شاف هذا الفيديو الاخوان ما ينساش يخلي لنا شي متابعه خفيفة ظريفة. وتحياتي للناس البحارة، راه البحارة في كيباك بالشامبريرات ديولهم، راه واحد البحار غادي داخل. راه تحياتي للناس البحارة اللي عندهم الشامبريرات في سيدي رحال الشاطئ، وتحياتي لجميع البحارة على الصعيد الوطني، حيت هاد المهنة ديال البحر الحمد لله شريفه وبلادنا زينة. وهنا راه كنتمنى الاخوان هاد الفيديو يعجبكم، واللي شاف بحال هاد الفيديوهات ما ينساش يبارطاجيهم ويتابونا ودعموا ولاد الشعب اللي كيحبوا البلاد واللي كيحبوا الوطن. وديما شعارنا خالد هو الله، الوطن، الملك. والله ينصر سيدنا جلالة الملك، والله ينصر الأسرة العلوية، والله يشافي لنا سيدنا. وكنتمنى لكم ان شاء الله رمضان مبارك كريم على الجميع. وكنتمنى الاخوان هاد الاجواء اللي تقاسمتها معكم هاد الصباح، كنتمنى الديكور يعجبكم. راه اليوم الاربعاء وضربت واحد الدورة وقلت نتقاسم معكم هاد الاجواء. وكيف ما كتشوفوا معايا هاد الجردة راه موالفه تكون عامرة بلان، واليوم سبحان الله العظيم الاجواء الرمضانية. وهنا راه كنتمنى لكم ان شاء الله رمضان مبارك سعيد، وكل عام وانتم بالف خير. وهنا راه نقول لكم تلاقاو في شي فيديو جديد، وسالينا وسالات الحفلة.